صباح الخير يا وجوه الخير، واش راكم واش حوالكم؟ Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui j'ai ramené une petite recette de les crêpes mille trous اللي هما البغرير وكاين اللي يقولهم الغرايف، خفاف ظراف ملاح في الشتاء في الوقت هذا يدفيو. تروحي على غفله عند شي واحد ديريهم سا برون با بوكو طون، اقتصاديين ما فيهمش حاجه كبيره. يجيك واحد على غفله ديريهم تاني ما عندكش حاجه تحطيها مع قهوه ولا لاتاي. سي تري فاسيل ا فير. انا جي ميزوري افيك لو فير هذا de 220 millilitres. Vous pouvez faire moins ou plus. L'essentiel, عندي زوج كيلات دقيق رقيق لا سمول فين، كيلة فرينة، 2 ليفور، وحدة فاني، مغرفة صغيرة تاع قهوة ملح، زوج مغارف ماكلة نتاع خميرة هذه بولونجير، عندك زوج مغارف سكر كريستاليزي. C'est tout ce qu'on a besoin. وربع كيسان ماء دافي. لهنا je vous laisse les ingrédients في صندوق الوصف comme d'habitude. هذا البغرير ديريه وطيبيه فم ما ياخذش معاك يعني 10 مينوت 10 à 15 مينوت، تاكلهم سخونين بالزبده والعسل. الله الله يبردوا القلب. لهنا انا عندي البيتران تاعي لاصق في البلندر، سي بور سا جيتي اوبليجي دو الميتر. هو يجي لا عندك بلندر كيما هذا ديريه ولا لو بغا لو ميكسور بغا تقدري ديريه باسكو سي الغرايف اكسبريس، سا سابيل الغرايف اكسبريس. درت 4 كيسان ماء دافي ما يكونش سخون وما يكونش بارد، زوج كيلات دقيق رقيق لا سمول فين. alors je répète 4 verres d'eau tiède, 2 verres de semoule fine, un verre de farine. Voilà. Après, qu'est-ce que j'ai mis? Le sucre, 2 cuillères à sucre, 2 cuillères à soupe sucre cristallisé ou 2 cuillères levure boulangère. Voilà. Et j'ai mélangé avec la cuillère. Après j'active le blender. Après نخلط بالخلاط. لا كويير غير تساعدني برك باش يدخلوا في بعضهم ما يبقاوش لاصقين في لو بور تاع الخلاط. ومن بعد جي اكتيفي لو بلندر، نبقى نخلط فيهم مده من 5 دقائق ل 8، يعني 5 دقائق ماكسيموم. وزدت لها الملح. فوالا وبقيت نخلط فيهم حتى تجانسوا مع بعضهم. كاينه ملاحظه، هذا le blender je l'ai acheté en même temps مع le pétrin, je l'ai acheté de chez Lidl. C'était un bon plan, ça va faire 6 mois. Je l'ai acheté à presque 100 euros, 99,99 centimes. Donc, في toute option, la marque Silver, c'est une bonne marque. Les بيعوها في Lidl, ils ramènent de temps en temps des bons plans comme ça, les appareils à raclette, t'as les sandwichs, t'as les gaufres, pas mal de trucs. Donc j'ai profité, j'avais un blender وتحرق لي حبس لي، donc j'avais besoin du blender شيتو في الصيف parce que je faisais les smoothies pour les enfants, du coup ça m'arrange. ومن بعد ما خلطته مدة 5 دقائق زدت له لافاني. لافاني هذه اختياري ماشي شرط ديريها، سي او شوا. انا درتها باش تعطي النكهه. تقدري ديري مبشور السيترون ولا مبشور لو زيست دو سيترون ولا لورانج، ça donne un goût. Voilà. ومن بعد زدت لها لا ليفور اللي هي 2 petits sachets de levure de le sachet يدير 10 غرام، donc ça fait 20 غرام. وبقيت نخلط فيهم مليح كما راكم تشوفوا. هو السر تاعو، سر النجاح تاعو هو وكل انه المكونات تجانس مع بعضها، تتخلط كامل مع بعضها. كل ما تخلط مليح كل ما ينجح لك في الطياب، وإل في لي ترو تاعو ما يبقاش معجن.
بهذه الطريقه راني تعمدت من نزرب لكمش الفيديو باش تشوفوا شحال خلطته. اي une petite vitesse pas forcément une grande vitesse ولا moyenne petite à moyenne حتى تشوفي كل شيء تخلط مع بعضه وكي تحليه تلقاه دار الفقاعات هذوك دار لي بول. اللي هنا خلطتهم مليح وجدت لاباغاي تاعي. ها هو كيف فرغته في لو بول هذا. شوفوا كيفاش تحصلت على تكستور ناعمه خلاص. لهنا جبت لاباغاي تاعي. تقدروا تجيبوا مقله تيفال وديروا عندكم ميزانكم دي بتيت كونتيتي هكذا. لهنا على الاول هذه دائما الاولى ما تصلحش، هذه دوك تشوفوها ما تصلحش باسكو زربت ما خليتش لاباغاي سخنت مليح وبغيت نزرب نكملو فوالا. وبقيت ندير لا كونتيتي هذه اون فيت دارت لي 31 حبه. شوفوا مع تحطوها مع دير الفقاعات هذوك لي بتي ترو تاع البغرير. وما كانش اللي ما يشتيش البغرير يعني سامي طونغيا. انا وحده من الناس ولادي يقولوا لي ديري لنا لي كريب عرب ماما فينو لي كريب عرب. قلت لهم نسيت بلي نتوما قور. شوفوا الاولى ما صبرتش عليها لصقت لي باسكو ما خليتهاش طابت مليح معليش هذيك سيتي ان تيست. ومن بعد دوك يبداو الثانيين لا دوزيام ميثود دوك تشوفوهم يصلحوا. هذه الاولى نحيتها سي با غراف والاخرين سنيتهم حتى طابوا. اونتر طون كل ما تفرغي وحده تعبي لها بلاصتها اي سا برون با بوكو دو طون. ومع تخلصيهم مع ديري لهم شويه زبده وتحطي عليهم شويه عسل ولا كاين اللي يحبهم بالسكر وكاين اللي يحبهم بالسمن كل واحد ولو غو تاعو. فوالا ها ما كاين كيفاش طابوا يشهيو ريحتهم واش نقول لكم. ومع البرد عندنا وجاو خفاف كل ما تاكلي تزي الاولى تقول لك الثانيه. وانا وجدت الصحن دو كوتي باش نحطهم تحطيهمش فوق بعضهم. كاينه اون غوسيت لا ميم شوز درتها في قناه اليوتيوب تاعي دوك نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف بنفس الطريقه. وشي هو على الطريقه تاع الشرق الاوسط ذا ميداليست يعني القطايف يديروهم هكذا ومن بعد يعبيوهم بالقشطه ومن بعد يقليوهم ويعسلوهم. هذوك ثاني واش نقول لكم عسل ويديروا فيهم مكسرات يجيو بنان يهبلوا سي لا ميم بات. وشي هما يزيدوا يطيبوهم في الزيت يعبيوهم بالقشطه ويطيبوهم في الزيت باش يجيو يقرمشوا كيما الزلابيات تاعنا مي سي با لا ميم شوز. فوالا ها كي بعد ما خلصت لا كونتيتي الكل ذوبت الزبده تاعي. هذا الصحن الاول الثاني واو الثالث دارت لي 30 حبه يعني درت بزاف. انا ما كنتش مستنيه دير لي هكذا بزاف مي معليش فيها بركه. ذوبت الزبده كيما راكم تشوفوا بالبانسو دهنتها هكذا دهنتها مليح دهنتها هكذا بالزبده بهذه الطريقه. كيما راكم تشوفوا وهما سخونين. ومن بعد حطيت عليهم العسل. انا جو بريفيري العسل خير من السكر وانتم لكم الاختيار يعني تقدروا ديروا السكر معليش. وماشي شرط لاباراي هذيك قادره تكون عندك مقله ما تلصقش. شوفوا كي ديري العسل تولي تشهي. قادره عندك مقله ما تلصقش. الاولى سي سور راح تفزد سي نورمال سي توتافي نورمال ما تخافيش منها. ومن بعد الثانيه الثالثه يانسي دو سويت تقدري ديريهم كبار تقدري ديريهم صغار. لهنا حطيت العسل فوالا عسلتهم الله وحطيتهم الاولاد جاهم من ليكول كلاوهم عجبوهم. نتمنى منكم ان شاء الله تجربوهم شوفوا كيفاش طايبين خفاف ظراف. اللي هنا راح نذوق وحده فوالا والله غير يشهي يعني من ذاك نتوحشوا الماكله تاع البلاد سورتو للمغتربين اللي في الخارج.
ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، ولا جربتوها بعثوا لي التطبيقات تاعكم في الرابط تاع انستغرام، راني نحطه لكم في صندوق الوصف. جو في البارطاجي اي جو فو تاغ. فوالا ايسيي وانتم كي تحبوا تجربوا اول مره ديروا افيك اون بتيت كونتيتي، واللي بغات ديرها على بالها بلي راح تصلح لها، يعني تصلح 100% ناجحه 100%. انا جو الكونفيرم. ان شاء الله تعجبكم، ديروا حسب افراد العائله وبعثوا لي في انستغرام. جو البارطاجي كما قلت لكم ونتاغيكم. نتمنى ان شاء الله تعجبكم لا فيديو. ما تنساوش تبارطاجيوها وديروا لي ان بتي كومونتير ان بتي لايك، وشهيدكم في الجنه ان شاء الله. والى الملتقى لا بروشين فيديو. مع السلامه.